سلام سلام كوران تخاتلتي ميديا عالم لخ تنسأي طبيبا نلمون حدا مدلاو حزنا مسينا لنا زمدلاو بزعبا تاريخ يديت قديت زملكتي كون تاريخ يديت قديت اب تاريخ حبشا عفا تاريخ يكون بزتفالالوي درسانات بزتفالالوي من قدتات تقلص انتخون نزيد ما كافتي كاناجمنا نباخم حزنا دبخلنا لنا كتكتاتلو اسكا مودعتا كتسمعو دما عدمنا ايوم داي نافتو قداينا نتوم يديت قديت تانا اقسم زنقت قطت نغستي مبقول تاريخ يديت قديت كابتي عمبل عصرت كفل زمن زنبرا قرقر ايو زجمر نسامن يام زبالتو حتو كل تعبيت رئيتو تاتلو تاريخ يديت قديت كابتي عمبل عصراي كفل زمن زنبرا قرقر ايو زجمر نسامن يام نزبل حتو كل تعبيت رئيتو تاتلو حدا وغن كبيت إسرائيل أيهود زمصتيا نكرستنا نمطفا استلعلتيا يبلو كالوت دما كاب داموتو ويم دما ولايتا وي كاب حدا عليتا أغو زمصتيا سلطان محاز تقالست مريحيا يبلو سما قديت مالت طفقات مالت كخون كلام ساتو ناتبالت دما صواع انت تخون ساتو مالت خا نعبتي زغبرتو تغبار يوسدنا ساتو استبحالت المخنيات بزغبرتو خفات انت تخون بود ما استوحاوت اللوسيام ايو مالتيم ودقت سلطان اخصم نلكلنا دما في منغست اخصم بوشطاوي دخامن بنا عرب بوررتن تداخيم نيرو يديت زعدل تدقيما عبي سراويت بمأكاب نابخصم أمرحات تاريخ كم زقبصو صانتي نزمنات صنيح زنبرنا يقسم حيمانتاون بوليتيكاون تكالات عطوهم أبيات كريستيانات تقاصلو بساعات مصحفتي طفقو توم زنبرو عبيت حاولتات ونكود وفتنا غيرا بفلاي بزغورتو فتنا دما صنيحو نكودقو ولو غيروم اخصم كاب حنتي برهان زنبرت كتما نابتكي زعسلا بوتا طيرت يديت ناربع عامتات زاكل بچكانن بحيلن غزيام توم كاولدوم سلمان زمصو نغستات اخصم نابدو ودما شوا كهدمو تگددو ابزوان زي سلطان كابيد اخصم وصيو ابيد يديت نبرام تي غزاتا اب تاريخ زمن صلمات تواهدوم كصواع صريحيو يخون بر زغزات زينتي نزمنات صلحنا يخصم واقرا بمل زقيرن نحدش سرو منغستي مغد صرغن ينيرو كمتي امصاصا مستير زنبرا ودادقا اون زتفلاله ترغم يوهاو يوم قال من قطات بتامر موتت كبلو كلو كالوت دما بدحري ازمصو حيلتات سعروايام يبلو موتا انتخاتلتا زدخمن يرو زيدما نمرا تكل هيمانوت مسرات زاغوي عدل فطرلو يوديت مسموتات سلطان نابتوم نسات دغفوم زنبرات ويم دما كاب ازترفو وغنات سرو منغست زاغوي تمحلالفا يديت قديت اب تاريخ إثيوبيا كم صلايت سلطان كريستنا طراي زيكونت كما حنتي نغسنة اقسم كود زغبرت حيال غوالان ستيتون تتقسيا تاريخ يديت قديت كسابلومي مزاتي ايو
ንሳ ጥፍኣት ዶምፂኣ ወይስ ሓድሽ ለውጢ ንዝብል ሕቶ ተመራመርቲ ታሪኽ ገዲፋቶ ሓሊፋ። ሎሚ ህንፃታት ላሊበላ ክንርኢ ከለና እቲ መሰረት ዝኾነ ለውጢ ካብቲ ብዮዲት ጉዲት ዝተጀመረ ናይ ስልጣን ምቅያር ዝመፀ እዩ። ክቡራትን ክቡራንን ተኸታተልትና ሚድያ ዓለም ለኸ ትንሣኤ ጠቢባን ሎሚ ሒዝናልኩም ዝመጻእና ምድላው ብዛዕባ ታሪኽ ዮዲት ጉዲት ብሓፂር መልክዑ እቲ ክትሰምዕዎ ዝጸናሕኹም እዩ ነይሮም። ኣብ ቀጻሊ እውን ብኻሊእ ብልይ ዝበለ ትሕዝቶ እስካብ ንራኸብ ድማ እስካብ ሻቡ ሰሰናዩ ንዓኹም ቻው ወድሓንኩም። ዓለም ለኸ ትንሣኤ ጥበባውያን እዚ ምድላው ብፍሉይ ኣብ ምድሪ ሓበሻ ዘለው ጥበባውያንን ስራሕቲ ጥበቦምን ትኩረት ገይሩ ዝዳሎ ተደፊኑ ዝጸንሐ ዓቕሚ ጥበብ ጠቢባን ዳግም ንክለ ዓለም ኣብ ጥበባውያን ዝበጽሕ ዝነበረን ዘሎን ምግላልን ተነጽሎን ንክተርፍን ዓሊሙ ዝዳሎ ዓለም ለኸ ትሕዝቶ ጥበባውያን ዝንጸባረቐሉ እዩ። ዓለም ለኸ ትንሣኤ ጥበባውያን